في صبية اسمها روضة العلبي بعثت لي cadeau من سوريا وقالت لي please افتحيه على ال story لحتى اشوف ردة فعلك. انت يا روضة ال cadeau يلي بعتيه بيستاهل reel، ما بيستاهل story تروح ب 24 ساعة. رح فرجيكم وخبروني بالتعليقات، خلونا كلياتنا نشجعها لروضة على هذا الشغل الرائع.